الجديد في التحقيق او اللي قامت به مؤسسة التحقيقات الجنائيه، دار شي انابه قضائية على الاتصالات، بحيث شاف ان شنو واش ممكن كانت شي اتصالات وارده على المتهمه خلال وقت الجريمه. اتضح بان فعلا كان اتصال برقمان، الرقم الاول صاحبه ظل مجهولا، هذا الشيء اللي كاين، والرقم الثاني تعذر حضور صاحبه، لماذا تعذر لا اعلم. هذا الشيء اللي كاين. وبقى شك واحد عند قاضي التحقيق اللي زعما الصراحة ضرتني في خاطري بزاف، ان كنت نتمنى ان تبقى شكوك في الجريمه، ماشي في بقى عنده شك في واحد ان المتهمه شي حد عاونها باش مسحات les comptes personnels ديال الحسابات الشخصية ديالو. علاش؟ لان كاين تضارب في الاقوال ديالها على القن السري والايميل ديال هذا. وحاجه اخرى عاوتاني، ان ولدي عنده iPhone 13 تيتحل بال Face ID، كيفاش دارت لهذا الشيء؟ هذا هو الشك اللي بقى عند قاضي التحقيق. اما الجريمة كذلك هو اكد بان هي ارتكبت بوحدها الجريمة دفاعا عن شرفها. تنعرف اللي تيخاف على الشرف ديالو ما يخرجش من دارو.